السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله اليوم غادي ندير معكم بوزلوف كما راكم تشوفوا. ها voilà بوزلوف تاعنا غليته كما تشوفوا، شوطناه وغليته في الماء والثوم والكمون. هذا ما كان، غليته مليح ومن بعد قطعته، ومن بعد دروك غادي نطيبه ب la sauce. طريقه سهلة ويجي بنين بزاف بزاف. نبدو على بركة الله. نسحقوا هنايا في البوزلوف تاعنا، نسحقوا البوزلوف. هنا ندير كمية تاع الزيت، ما نكثرش بزاف، كما نعرفوا البوزلوف ميدم. ها voilà، ونديرو هنايا راني دايرة حبه بصل كبيره، دايرة واحد ثلاث فلوق تاع توم، وغادي نزيد بودره، غادي نزيد بودر، نزيد هنا كلشي.